الجولات 79 هدف. عدد الاهداف المسجله في الشوط الاول كانت 118 هدف، وعدد الاهداف المسجله في الشوط الثاني 160 هدف. 17 مباراه انتهت بالتعادل، وبجميع الجولات 60 مباراه انتهت بالفوز. يتصدر قائمه هدافي الدوري حتى الان سيبواجيان لاعب العين برصيد 14 هدف، يليه إدغار برونو ايضا لاعب الشباب ب10 اهداف، و9 اهداف لكل من جرافيتي، كارلوس مونوز، سيبستيان تيغالي، وابراهيم التراوري لاعب النصر. هنا الجماهير ايضا، جماهير دبي التي كانت فريقها. السلام ان شاء الله لحارس المرمى جمال عبد الله، حارس مرمى فريق دبي. واضح الصورة الشحي قائم على هذه المباراة. إجمالي البطاقات الصفراء في جميع الجولات 337 بطاقة صفراء. إجمالي حالات الطرد الإنذار الثاني 15 حالة طرد. لاحظ هنا البلنتي اللي احتسب في الشوط الأول، ومخرج اللقاء ذكرنا بهدف المباراة الوحيد حتى الآن اللي سجل رامانيت تراوري في الشوط الأول. بالسلام الآن يقوم حارس المرمى عبدالي الكمالي، يروح رياضية أيضا يعيدونها لاعبي دبي. وتيغالي يسجل تيغالي الآن هدف التعادل. جول تيغالي إذن يسجل هدف التعادل لمصلحة فريق الوحدة. تيغالي يعني الآن اللي صار ايش؟ لأن تيغالي ظن الجميع بأن راح يلعبها إلى خارج الملعب، ولكن تيغالي يسجل هدف التعادل الآن لمصلحة الوحدة في ظل أيضا زعل وغضب من جميع اللاعبين. يعني هنا أيضا تيغالي يسجل هدف التعادل. الآن نشاهد احتجاج كبير. شايف هنا تيغالي يوقف حارس المرمى والجميع. تيغالي اذا يحرز هدف التعادل الان. يعني ما في قانون بالفعل.